السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين حباباتي؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. جيت اليوم نوجد معكم الفطور. عطيكم شنو غندير اليوم الفطور كاقتراح، ربما واحد النهار ينفع واحد الاخت، علاش لا. الوغ اليوم شنو غادي ندير الفطور؟ غادي ندير الحريره، اكيد الحريره مغربيه. بحال غادي ندورها بالدشيشه او بالبوله ديال الشعير ان شاء الله. غادي ندير واحد لي طارطوليت مالحين بالبصيله والفرماج كما كتشوفوا. انا حاطه يلا غادي نديرهم ان شاء الله. كعصير غادي ندير عصير ديال البربه لي فرامبواز والتفاح والليمون ان شاء الله، كيجي منعش. بالنسبه للحلو باقي ما عرفتش يقدني الوقت ولا لا. 3:30 هادي. باقي ما عرفت الا درتو نقدر نديرو في فيديو مستقل. المهم هذا هو الاساس ديال الفطور، يعني ما كنكثرش، ما قل ودل. هادشي اللي كاين اليوم ان شاء الله. اكيد مع شويه البريوات، شويه ديال الشباكيات تمر. وحكيت حكيت شويه ديال الفجل البلدي حكيته. درت ليه الحامض، غنحطو توا في الطبيصلات. هذا هو فطورنا ان شاء الله. غادي يكون الى قسموا لينا الله. نبداو على بركه الله. الوغ بالنسبه لهاد الفطائر هادو، او ماشي فطائر، هاد لي طارطولات او لي كيش او كل واحد، انا غنديرهم هنايا في هاد المول هذا. نتوما تقدروا ديروا في اي بغيتو ديروا في دوك لي كيش الفرديين ممكن. الوغ هنايا عندي 200 غرام 250 غرام ديال الفرص اللي مغربل، دايره فيه شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار. عندي هنا 150 غرام ديال الزبده، انا عندي غير ديال العبار، ممكن ديروا ديال البوطه عادي. عندي شويه ديال الماء باش غنجمع. بالنسبه للحشوه عندي بصله درت انا واحد 3 البصلات، ذوبتهم في الزيت، يعني دبلتهم في الزيت. عندي واحد شويه ديال الفرماج محكوك، 2 بيضات، شويه ديال شنو هذا الزيتون مقطع. وعندي لا كريم فريش 200 ملي. اللي ما عندهاش لا كريم فريش دير ياغورت مسوس. نبداو على بركه الله. هنا بالنسبه للملح ما محالش غنزيد الملحه، ما غاديش نزيدها، ماشي محال، حيت درت هنايا مليحه فرماج مالح والزيتون مالح، واكيد الباط ديالنا حتى هي فيها الملح. الوغ بسم الله على بركه الله. بالنسبه للحريره كندورها بالبلبوله، كتجي زوينه، يعني نفس الطريقه ديال الحريره، الحمص، العدس، يعني كلشي اللي هي في عود الطحين ولا وفي عود الشعريه. بسم الله. كندير البلبوله، كنبدلو شويه، زعما راه كنبدلو، كنبقاو في اطار الحريره، ولكن كنبدلو شويه. غادي ندخل هاد الزبده مزيان في الطحين، نلبسها مزيان للطحين. صافي نبدا نزيد الماء. ندلكها مزيان، نجمعها، متخافوش منها. ديما نطيح. غادي نكمل نجمعها ونتلاقاو باش نطلقوها ان شاء الله، باش مابقاش شداكم غير في ملي كطيح شي حاجه كنجمعها بوطاجي نقي، يعني ما كاين ما غادي نلوحها ولا.
ديالنا وجدات. غادي نجيب الدلاك ونحط حدايا شويه ديال الطحين ونتلاقاو باش نطلقوها ان شاء الله. فوالا رجعت لكم، يعني طرفنا شويه الدنيا. بسم الله. اللي بغا يدير فيها موطاط يديرها، انا ما بقاش عندي. مزيان خليوها شغليطه، حنا بغينا هادشي مقرمشه. غادي نبقاو غاديين هكا نطلقها ونرجع لكم ان شاء الله. سمحوا لي، انا صايبت وحيده هنايا. ها كيفاش كيجيو كنلبسوهم على هاد القوالب. الا ما تبقاوش تقدروا ديروا هاد ديال لي كيش، يعني انا حطاهم حيت شاط لي ريجيم. نغمضوا على بركه الله ونحطوها في البلاعه حتى فين نلبسوها مزيان. غادي نعمروهم مباشره، يعني ما غاديش ندير لهم مسطيبه، ما غاديش ندير لهم يعني مسطيبه دومي كويسون ولا كويسون ابلون. غادي نعمروهم مباشره كما دخلت شويه مع الكوزينه يوم الحد. يكون شويه الاشغال زائد الامتحانات ديال الوليدات. الله يوفق وليداتنا وليداتكم وليدات المسلمين كافه اجمعين يا ربي، يا ربي تفرحهم تفرحنا بهم ان شاء الله. اخر السنه الدراسيه اكيد غتجينا مع عيد الفطر وحتى الوليدات غادي يدوزوا يعني موحدات. يا ربي يا ربي يا ربي توفقهم وتحل مسيرتهم بالخير يا ربي. فوالا غادي نكملهم كاملين ونتلاقاو ان شاء الله باش نديروا لا بريباراسيون. ومنها غنشعل الفران باش يسخن باش غنعمرهم ونخشيهم ان شاء الله كاملين. هذه خليتها تنكمل بعدا كاين الفطور ديال اليوم. انا شنو غادي ندير؟ بسم الله. ندير الغساله ديالي، غادي ندير البيض. بسم الله. خليكم شوفوا نزيد لا كريم. كما قلت لكم اللي ما توفراتش لها لا كريم لا ما تصدع راسها. ندير ياغورت مسوس. انا كنديرو دابا حيت عندي لا كريم، داكشي علاش كتكونش عندي ما كنصيفطش عليها. عندي دانون كنقضي به. كتجي زوينه هاد الحشوه ديال البصله، زوينه بزاف. انا كتعجبني بعدا شخصيا. نزيد شويه ديال الزعتر، نزيدها معاها شويه. صافي غادي نبدا نعمر. بسم الله بسم الله. ما غيحتاجش نزيد الفرomاج من الفوق، تبارك الله فيها الفرomاج.
صافي غادي نكمل نحشيهم في الفران ونتلاقاو باش نكملوا الفطور ديالنا. نشوف شنو غادي ندير من بعد. هاد العجينه اللي بقات غادي نديرها في ليمون وغنطيبهم ابلون ونخبيهم حتى نعاود نحتاجهم وغادي نلقاهم. يلا نتلاقاو من بعد. قبل ما نمشي وقبل ما تمشيو نتوما، الا عجبتكم لا فيديو والا كنتو اول مره تشاهدوا القناه ديالي، مرحبا بكم. وش نقول لكم، اشتركوا وفعلوا الجرس وديروا جيم وبارطاجيو مع الحباب والصحاب باش ان شاء الله تعمل فائده الا كانت فعلا يعني كتعجبكم القناه. لي طورط ديالنا هما كيطيبوا في الفران، شتيو هما غاديين يعني على المهل ما شهيتكم فيهم. دابا ان شاء الله نوريكم الحريره ونصايبوا الحلو، كتبقى شويه الحال نصايبوا الحلو ان شاء الله مع بعضياتنا. فوالا الحريره ديالنا يعني كما قلت لكم ما فيهاش شي حاجه سبيسيال من غير هذيك شويه ديال البلبوله. الوغ عندي هنا حمص مفرك، عندي عديسات، عندي مطاشه ديالي اللي طحنا انا ديجا، عندي شويه ديال القزبر ومعدنوس، واحد قطعه صغار ديال اللحم شويه كيك ما كاينش بلاش ما كنديرهمش ديما، عندي البصله، عندي هاد عويد ديال القرفه حنا كنديروا القريفه فيه، كاين اللي ما كيديرهاش، عندي شويه ديال السكينجبير، شويه الملحه وشويه ديال الخرقوم ومليحه. اكيد انا ما غاديش نردها دابا حتى لديك الخمسة ونص باش غير نطيبها يعني ونحطها بلا ما نبقى نسخن ونعاود. انا غير وريتكم شنو هنا عندي البربه انا سلقتها ان شاء الله غادي نديرو شويه كترد الكوكوط ان شاء الله غادي نديرو بها العصير. الوغ نمشيو نصايبو الحلو ونرجعو ان شاء الله ديالنا ان شاء الله اليوم. والدسر اللي غادي ندير غادي نمشيو ليه حتى لبنان ان شاء الله غادي نحضر ليالي لبنان ان شاء الله الرحمن الرحيم. الوغ خصنا كاس ديال السميد هكا كبير، خصني واحد لتر ديال الحليب، واحد كاس لاروب ديال السكر، والسكر كيبقى على حسب الذوق ديال كل واحد. هذه الطبقه الاولى. الطبقه الثانيه خصني لا كريم شانتيي لا بودر شانتيي، وخصني واحد كاس الحليب باش نطلعها اكيد. وهنايا بالنسبه لي انا خدمت كما قلت لكم بالموجود اللي عندي. البارح ديجا خدمت بلا كريم باتيسير وبقات ليا، الوغ هي اللي غادي نزيد. الا ما كايناش غادي ديروا لا كريم باتيسير الغبره او ديروا الفلون، ديروا واحد جوج ساشيات ديال الفلون هذوك الكبارين، او ديروا لا كريم باتيسير غبره. او دابا كما قلت لكم انا غادي نخدم بهذه اللي عندي، الوغ غادي نخليوها حتى نبغيوها ان شاء الله. غادي ندير السميده ديالي رقيقه، سميده رقيقه كنديروا بها الحرشه، وغادي نكب عليها حليب اكيد قريصه ديال الملحه، غادي نديرها فوق العافيه مع التحريك. تنشوفها بدات كتغلي غنزيد لها السكر، نبقى نحرك والعافيه تكون متوسطه، تكون شي مجهده وما تكونش مهيله عاوتاني حتى كتعقد ليا ونرجعوا ان شاء الله. ها هما هنا بدات كتسخن، غادي ندير السكر كما قلت لكم كل واحد والحلاوه اللي كيبغي. بالنسبه للزين ديال هاد ليالي لبنان راه كيتزين بالمكسرات، المكسرات اللي عندك اللي موجوده، كاوكاو هما اصلا كيديروا داك الكاجو بزاف، لكن حنا غادي غنخدموا بالموجود اللي عندنا، الكاوكاو، اللوز، كركاع، كاجو الا كاين، كاين شي ندير شويه ديال الكوك نحمرو نديرو من الفوق، يعني ما غاديش نعقدوا الامور. صافي غادي نبقى نحرك ما نخلوش عليها، راكم عارفين السميده كتكور حتى كتعقد لينا وكطيب. ونتلاقاو ان شاء الله باش نكملوا
الدسر ديالنا ديالو، يعني كتقال سميده وكطيب، كتشرب داك الحليب كامل اللي درنا فيها داك السكر. صافي دابا غادي نديروه يعني في الكيسان ولا كل واحد شنو فين بغا يدير باش نصايبوا الطبقه الثانيه. في هاد الكويسات هكا، في هاد الزليفات كتجي زوينه. شتي درت لي بيتيز، عاوتاني لي بيتيز. كنظن عادي في المطبخ اننا تنجيب بابي باش نمسح، اننا نوسخو. صافي غادي نكمل نرجع نصايب، غادي من نعمرهم غادي نديرهم في الثلاجه يبردوا على ما نصايب الطبقه الثانيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. لا شانتي ديالتي لا بودر والحليبه اكيد بلا سكر. الا درتو تقدروا ديروا حتى يعني الكريمه السائله حتى هي تقدر تخدم. هنايا غادي نزيد كما قلت لكم لا كريم باتيسير اللي كانت عندي انا موجوده، سينو تقدروا توجدوها، تقدروا ديروا كما قلت لكم باش ما نبقاش نعاود في الهضره نسد عليكم راسكم. تقدروا ديروا الفلون، تقدروا ديروا لا كريم باتيسير بودر. رديت ليا كلها. غادي نجيب نبقاو نمسحو هاد الجنبات. غادي نجيب الكيسات ديالي وغادي نبدا نحط فوق منهم لا كريم. بعدا لا غير انا خدام صافي كنمشيو هكايا نصايبوا الزليفات ديالنا كاملين وغادي ندخلوهم الثلاجه. ملي غنبغيو نقدموهم خصو يكونوا باردين. ملي غنبغيو نقدموهم غادي نزينوهم بمكسرات كما قلت لكم اللي موجود اللي متوفر في البيت. ما كانش نديروا الكوك نحمروه ولا نديروه غير هكاك، ما كانش نديروا شوكولا، ما كانش نتناولوه هكاك. صافي ما غاديش نعقدوا الامور كما قلنا. نكمل ونرجع معكم نكمل هادو ونمشي نديرهم في الثلاجه ونرجع باش نصايبوا لو جو. هادي 5 دقائق صغيرين نصايبوا لو جو باش حتى هو يلاه يبرد، باش يلاه نشعل على الحريره ديالتي ونوجد ان شاء الله لوازم ديال الطبيله باذن الله. غادي نصايبوا لو جو دابا باش كما قلت لكم 5:30 نرد الحريره ديالي. عندي هنايا الليمون اللي عصرت وزدت عليه شويه د الماء ديال البربه ما نلوحوه شي. عندي هنايا البربه درت هنايا واحد 2 كبارات. عندي هنايا واحد تفاحه وعندي واحد شويه ديال الفرامبواز. الا ما كانش متوفر الفرامبواز نديرو الفريز هو كيجي زوين، ولكن الفرامبواز كيعطي داك كيف ما معروف ان الفرامبواز كيعطي واحد الحموضه، واحد لاسيديتي اللي فيه كتعطي واحد الحموضه زوينه للعصير ولا يعني اي حاجه درناها فيها. انا باليا هادشي غادي يفيد ليا. غادي نجيب شي حاجه فاش نقص. صافي غادي نطحن كيف ما معروف. انا ما كنديرش السكر في لي جو، يعني كناخذو هكاك من الاحسن. صافي غادي نطحنو وغادي نديرو في يعني في القرعه ونديرو في الثلاجه ونكملو ان شاء الله فطورنا.
هاك حنا غنكملوا الحريره ديالنا باش نكملوا الفطور. هذه 6:30. هنايا كما كتشوفوا هي راه خفيفه، طاب الحمامسات وطابوا دوك الحيمات اللي دايرين، طابوا العديسات. ولدي كيضحك عليا قال لي ما تقوليش حمامسات. ما خصنيش نصغر الحاجه. الوغ هنا عندي كما قلت لكم البلبوله، انا فزقتها قبل ودايره معاها واحد المعلقه كبيره ديال الكونسونطري ديال مركز الطماطم. كما قلنا ما ندوروهاش في الطحين، ما ندوروهاش في الشعريه، ندوروها بالبلبوله ديال الشعير كتجي حتى هي زوينه. غادي نقص البوطه باش ما تفيضش ليا. شنو غنزيد دابا؟ غنزيد واحد باش تحل، غنزيد واحد شويه ديال السمن. انا ما درتش ليدان نهائيا في الاول. نزيد واحد المعلقه صغيره ديال السمن. وعندي هنا الكرافس حيت ما درتهمش في الاول، كيعجبني تبقى لوغو ديالهم هكاك طري. صافي غادي نخليها تغلي وطيب هذيك البلبوله ديالنا. كما قلت لكم غادي نجيبها مع المغرب ان شاء الله، يعني غادي نطفي عليها واحد نص ساعه دابا، غادي نطفي عليها صافي على ما تبرد باش تجينا في الشربه هي هذيك. غنمشي نوجد الطبيله وملي نكمل الطبله ديالتي غادي نوريكم مائده الفطور ديال هذا النهار هذا. البنات الحمد لله الطبيله ديالنا وجدات. هذه الحريرات ديالنا ديال البلبوله، هادو طرطات الملحين اللي صايبنا يجيو بهذا الشكل، كيجيو زوينين هشاش، لاباط ديالهم هشيشه. هذا الدسير ديالنا ليالي لبنان. وصافي هادشي اللي كاين الحمد لله. شويه تمرات مخرقه، المهم لوازم الطبله اللي كتكون في اي دار مغربيه. هذا العصير ديالنا ديال البربه وفرomboise والتفاح، هذا البوق البلدي. الحمد لله، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. هنا كتسالي لا فيديو ديالنا، نتمنى من الله تكون نالت اعجابكم. اذا كانت كذلك فمرحبا بكم، اشتركوا في القناه وعيطوا على صحاباتكم وحباباتكم يشاركوا هما باش تعم الفائده، وديروا لايك وخليوا لي دائما مساج، انا ذلك كيفرحني. صحه فطوركم، الله يتقبل.